أجرى خالد النبريسي مهاجم الفريق الأول بالنادي الإسماعيلي جراحة ناجحة عقب إصابته بكسر مضاعف وتفتيت في مفصل الكوع والرسغ، وذلك تحت إشراف الدكتور أشرف نهاد محرم، أستاذ جراحة العظام في إحدى المستشفيات بمدينة 6 أكتوبر. وكان خالد النبريسي قد تعرض لإصابة قوية في مباراة الإسماعيلي وزد بالدوري، وغادر من الملعب إلى المستشفى مباشرة لإجراء جراحة سريعة. وقال أشرف محرم إننا أجرينا جراحة دقيقة للاعب خالد النبريسي بعد تعرضه لكسر مضاعف وتفتيت في الكوع والرسغ، وكانت العملية ناجحة والحالة استقرت بشكل جيد، واللاعب بدأ مرحلة التعافي الأولى. إذ صارت الأمور حسب الخطة، فعودة اللاعب للتدريبات المتدرجة من المتوقع أن تكون خلال 3 أشهر، مع الالتزام الكامل ببرنامج تأهيلي خاص لضمان استعادة كامل اللياقة والوظائف الحركية. وحرص الجهاز الطبي لنادي الإسماعيلي على الاطمئنان على حالة اللاعب عقب الجراحة، حيث سيخضع لبرنامج تأهيلي دقيق خلال الفترة المقبلة تمهيدا لعودته إلى الملاعب.